شيك شاك شونك لديكم، لا خوف عليكم. نحن بنشرب الاكل قبل المي، بنشرب المي قبل الاكل، هذا اللي بيشربوه بعد الاكل بيشربوه. فاتت الفخذة فيها لحمة طلعت عظمة. روح يا مجروح، ما في شيء بيوقف الطريق يا معلم. دمه بيتأقلم على حجم الاكل يا معلم، بتفوت تندحش صاغ سليم تطلع عظمة. روح يا مجروح اضبط، لا حدا يقلد هي الشغلات لانه صدقوني ما فيكم تعملوها. الدجاجة طرية عم تنزل زلط يا معلم، تنزل دغري مثل ما هي من فوق لتحت. وصار وقت المعكرونة يا معلم، والمعكرونة لها طريقة أكل خاص، تنزل مثل ما هي كاملة على الأمعاء.